merci. الو. Hi. Hi حياتي. كيفك؟ انا منيحه، كيفك انت؟ اشتقت لك. وانا كمان. شو عم تعملي؟ ياي حبيبي، علقانة بعجقة سير ما بتصدق، مطربق السير هون بفردان. والله. ما بتعرف ليه نزلت؟ لانه عم جرب السيارة الجديدة، جاب لي بابي new Range 2014، فعم جربها وهيك قلت لشوف سواقتها، بس هلا هالست اشهر لانه موصيه على ال Porsche. إيه؟ Carrera S. إيه، مبروك مبروك حياتي، مبروك. طيب فيني ارجع اشوفك؟ ياي dommage حياتي، عن جد ابدا ماني فاضية اليوم، بعد عندي manicure pédicure، بدي اروح اعمل شعري، بعدين انا نازله اخذت ال credit card تبع بابي، بدي انزل اعمل shopping، بتعرف هلا new season بلشت وبدي انزل اعمل شوية shopping هيك، اشتري كم ساعة وكم شغله. Okay. بس اذا بدك بنظبطها، يعني بنرجع بنظبطها بركي عشية le soir. انت وينك؟ انا وين؟ انا هياني قاعد وراكي بالفان هون. العمى بقلبك شو كذابه، ودفعت عنك كمان لانه 250 ليرة ما في معك. يخرب بيتك ما اكذبك، عملتي لي رنج ومنج. اوه العمى منا طرز. لحظة بس خليني افسر لك شغله. بدي اضربك ما بقى، خليني اضربها. العمى ما لك ما رأت عيني اكذب منها. لك انا ثقبي طلعت لشوف شو بحس العالم. ثقبي؟ يخرب بيتك كثير عليكي الفان. انت كمان دغري new Range؟